السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشقة اللي قدامكم دي متفرعة من شارع الطلبية فيصل أمام حي الهرم. شقة مساحتها 150 متر، واجهة بحرية مش مجروحة. الريسبشن زي ما حضراتكم شايفين كده، ده تواليت الضيوف. الريسبشن ببلكونة على الشارع اهو، بلكونة كبيرة، مفيش أي مجرح قدامي على الإطلاق. شارع عمودي من حي الهرم مباشرة. شقة عايزة وش نظافة لأن هي كانت مسكونة. دي غرفة مفتوحة، اللي عاوز يقفلها يقفلها. دي طرقة. ده المطبخ. مطبخ مساحته مستريحة جدا. دي غرفة قلنا اللي احنا دي كان الغرفة اللي هنا دي كان بابها من هنا، كان بابها من الطرقة. دي غرفة كبيرة. هو المفروض ده شباك على منور وده منور، بس المنور ده مفتوح يعني كأنه مش منور اهو، مفيش أي حاجة في طرف فيو مفتوح، يعني ده يعتبر كأنه شارع لأنه مفتوح، مفيش أي حاجة هتتبني جنبه. غرفة مساحتها كبيرة زي ما حضراتكم شايفين كده. الشقة دي طبعا وده شباك برضو منور تاني. يبقى دي الغرفة التانية. ده الحمام. دي الغرفة التالتة. الغرفة التالتة ليها برضو شباكين، شباك برضو منور مفتوح كأنه مش منور اهو، نفس الكلام برضو. وليها برضو شباك تاني اهو كأنه برضو مش منور لأنه مفيش أي حاجة مبنية قدامه. السعر اللي مطلوب في الشقة دي 700,000. هي الدور السابع، برج 12 دور، عداد كهرباء ومرافق كاملة في الشقة، عايزة وش نظافة فقط. سعرها 700,000. برضو هفرج حضراتكم على الغرفة اللي هي دي. هو كان عاملها مناولة على أساس يعملها سفرة اهي. دي الغرفة اللي هي الغرفة الثالثة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.